مرض الشخير بوجهيه، حيث أن هذا المرض يعتبر من الأمراض الصامتة، وهو عبارة عن مرض اجتماعي، وفي نفس الوقت هو عبارة عن مرض عضوي ينتج عنه مضاعفات خطيرة إذا لم يتم التشخيص والمعالجة في بدايات ومراحل مرض من البداية. نستعرض الآن الصورة رقم 1. نشاهد هون أنه الشخير هو عبارة عن مرض اجتماعي، بحيث أنه يؤثر على الحياة الزوجية، بحيث أنه الإنسان اللي عنده مرض الشخير، الأشخاص اللي حواليه بيعانوا من نمط حياة معين نتيجة لوجود شخير في البيت. قد يكون السبب الزوج، أو قد يكون السبب الزوجة، أو قد يكون الطفل. لكن الشخير نسبته أعلى عند الرجال، حيث أنها تصل النسبة لأكثر من 40% عند الرجال، وتصل النسبة ل 30% عند النساء، وعند الأطفال في السن حوالي أقل من 6 سنوات بصل لمرحلة أكثر من 50%. لذلك مرض الشخير هو مرض موجود في بيوتنا، منتشر بنسب عالية، لا يكاد أن يخلو بيت من هذا المرض.